ما تجيبش خبر، بصح غير يخرج ballon touche، faute، balle arrêtée، عفسه هكذا ولا. صح شريكي، يسمع. تسمع خويا العزيز. لا تزهى اخويا، الحمد لله. كما يقول لك هذا بالفضل الخدمة تاع لم يقدموها لنا، كما يقول لك staff technique. كما يقول لك العدو الاول اللاعب هو c'est les blessures. نتمنى ان شاء الله ربي كما يقول لك يحفظ كامل اللاعبين ويبعد عليهم كامل les blessures هذوما ان شاء الله. c'est vrai تلقيت اصابه ماشي العام اللي فات، العام اللي من قبله، ça fait 2 ans وين حبست 7 شهور. الحمد لله، كما يقول لك j'étais fort caractère، ما تقلقتش، ريحت نصواني. c'est vrai كانت عندي هذيك النشعه باش نحب نشوف صحابي يلعبوا، باش ندخل terrain ونلعب قايتي. كانت حرمتني الاصابة هذه، ما تقلقتلهاش، الحمد لله تعافيت منها. وكما يقول لك هاد الافة هذه اللي انتشرت كما يقول لك بقوة في مجتمعنا، خاصة مجتمعنا الرياضي. نتمنى كما يقول لك اللاعبين هذوما يقراو l'entourage تاعهم، ما يكثروا الصحاب، parce que كما يقول لك قلل ناسك تريح راسك، كما يقول لك المثل. نتمنى ان شاء الله n'importe quel واحد ما يطيحش في فخ كيما هدايا، وربي يعافينا منهم ان شاء الله. ان شاء الله. نشكرك بزاف بزاف مصطفى. الحمد لله، يعطيكم الصحة. كما يقول لك القصرة كانت بزاف خفيفة معكم، وإن شاء الله كنت خفيف عليكم إن شاء الله، ونشكركم بزاف.